والله احنا وياهم نفتح لهم بيوتنا وهلا بيهم ونقاتل ونصمود. علي الداوود، اكرم، فريد هلال، ابو عبد الله، محمد مرعي، احمد العجيب، وكنا وياهم وصمود، وانا اولهم، انا اولهم. حتى البركة والله ندوس لك على رقبتك، ايه بالسكينة اذبحها مو بيدي. هلا بيهم ونفتح لهم بيوتنا حد الشعبي واحنا وياهم، والله ما اهدهم، والله افتح لهم البيوت وهلا بيهم واحداهم على راسي. هلا بيهم من بغداد الى وقائد الشرطة حج الزيد هلا بي، والله من يطلع بالتلفزيون يفتح قلبي لما يسولف. قائد الفرقة الثامنة هلا هلا بيهم، هلا بيهم، هلا بيهم كلهم.